हयात जावेदा तालीम कुरआन सिमरियाँ है मेरा दारुल अमा तालीम कुरआन सिमरियाँ है अमीरे कारवां तालीम कुरआन सिमरियाँ है हमारा पास बा तालीम कुरआन सिमरियाँ। وبعد ذلك أدعو الأخ محمد مكرم أن يأتي أمامنا ويخطب خطبة حول موضوع الوقت أثمن من الذهب. قال الشاعر محمد حسن الهلالي على أهمية الوقت: الوقت أغلى من الياقوت والذهب، وسوف نخسره في اللهو واللعب، وسوف نسأل عنه عند خالقنا يوم الحساب بذاك الموقف النشب. محمد مكرم فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي خلق الشمس والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، والسلام على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل والأساتذة العظام والضيوف الأكارم والمستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وزملائي، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم أحاسيسي حول الوقت وأهميته. إخواني وزملائي، أنتم تعلمون بأن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان ووهبه الحياة والموت ليبلوه ويمتحنه، فمن كان يريد حرث الآخرة يزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا يؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. ثم اعلموا أن هذه الحياة حياة قيمة، حياة ثمينة، حياة لا عوض عنها، حياة لا مثيل لها، حياة لا نظير لها، حياة أثمن من الذهب، حياة أغلى من كل شيء، حياة محددة، حياة تجري إلى أجل مسمى، إنها رأس المال والكمال. يا إخواني، تعالوا معي لنستعرض التاريخ الإنساني استعراضا خفيفا. يا إخواني، حينما نطالع التاريخ الإنساني فنجد الناس أنه تنوع إلى نوعين وانقسم إلى قسمين. نوع فاز في مقاصده وأهدافه، إنه بلغ المدارج العالية والعوالي الشامخة، إنه نجح نجاحا كاملا، إنه وجد الشهرة والكمال، إنه أحرز قصب السبقات، إنه أفلح في مجال من مجالات الحياة، إنه برز في ميدان من ميادين المعاش، إنه رفرف رايته للكمال والنبوغ، إنه قام بدور هام في تيار الحياة، إنه أدى نموذجا مثاليا في مسير الحياة، إنه كلف الأيام ما ليس يوهب، إنه أصغر الزمان فصفق له الزمان وتسجد له الأوان وتسلم له الأيام وافتخر به الأيام، إنه أحدث انقلابا عظيما. يا إخواني، إن هذا النوع من الإنسان مات وفات، مات وفني، لكن مساعيه الجليلة وذكرياته العطرة تتعطر بها الأجيال القادمة وتشمها الشامة الإنسانية إلى الآن، ويبقى ذكره إلى أمد مديد. يا إخواني، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الآلاف المؤلفة من الناس ذهبوا واندثروا، خمدوا وخملوا، تحللوا وتلاشوا، تفانوا وتفندوا، فلا أثر لهم، ولا مفخرة من مفاخر الإنسان، ولا مكرمة من مكارم البشر قدرت وكتبت لهم، فخسروا وخابوا ورجعوا خاسئين خائبين كالحين راسبين، إنهم كانوا نسيا منسيا. يا إخواني، إن هذا الوقت له أهمية كبيرة في الحياة الإنسانية، له تأثير كبير في الحياة البشرية، لذلك بين الدستور الرباني أهميتها بألفاظ مختلفة.
وألفاظ متنوعة، فيقول وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. وقال تعالى في مقام آخر وجعلنا النهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وقال تعالى في مقام آخر أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. فيا إخواني وزملائي اغتنموا هذه الفرصة الثمينة للحياة واجعلوها ذريعة وأداة للكمال والنجاح، وإلا يكتب لنا الشقاء الأبدي كما كتب للآلاف وملايين من الناس. فندعو الله ألا يجعلنا من الخائبين الخاسرين، آمين. وأكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم.